بتحداك تمشي بالجرابات البيض بسوريا. okay يلا. وهيك بلش الفيديو ال14 من تحدي جرب مكان او اكله او عادة سورية. يلي ما بيعرف، بلشت بسلسلة 100 فيديو، اذا ما وصلت لنص مليون متابع راح احذف كل شيء بالحساب. والحلو بالتحدي فيكم تتحدوني من كل سوريا، لهيك تابعوني لانه اليوم عندي 261 الف. وهلا اجينا لحتى ناخذ الجرابات البيض ونبلش بالتحدي. يعطيك العافية، بدي جرابات بيض. هلا رح نشوف قديش مدينة حمص نظيفة. وهلا صرنا جاهزين، وخلينا نتفتل شوي بشارع الغوطه. من سنة تقريبا انا كنت هون عم بعمل حمله تنظيف، تقريبا رجع الشارع نظيف، بس اليوم مثل ما انتم شايفين عم يرجع الشارع يتوسخ. خلينا نروح هلا على مكان ثاني. حاليا صرنا نحن بحديقة شارع الحمراء. حابب نوه على شيء ثاني، كل ما نروح على مطعم وناكل شيء نرمي الاوساخ بمكانتها. حاليا وصلنا على ساحة الجامع، شوف فصافيس البزر، صدقوني متحمس اشوف شو صار لون الجرابات. حاليا صرت بأقدم سوق بحمص، هو السوق المسقوف. مثل ما انكم شايفين هون الحمام العثماني رجع فتح من جديد، وانه المحلات بلشت ترجع وبكثافه، بلشت المحلات ترجع، وهون محلات الذهب بلشت ترجع. هلا خلينا نشوف النتيجة وشو صار بالجرابات. مثل ما انكم شايفين تقريبا النتيجة بنقول 50%، بس لوصل 300 ألف متابع رح عيد هذا الفيديو بشوارع الشام القديمة، فوصلوني لل 300 ألف لحتى تشوفوا مثل هذا الفيديو بشوارع الشام القديمة. وهلا اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم التحدي الجاي.